بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم शाला नजर आवे मेरी कुल्ली सज वैसी अबू अयूब देवानो मेरी कुल्ली सज वैसी ओ शाह